اهلا بيكم اعزائي المشاهدين. النهارده كنت شغال في الانفرتر ده، انفرتر من النوع القلب الحديدي او المحولات القرصيه، والحمد لله يعني الجهاز تقريبا اشتغل، ولكن في بعض الملاحظات يمكن ناس تكون عارفاها لو ناس متخصصه في الشغل في الانفرترات، ولكن في البعض بيكون عايز يعمل صيانة أو يصلح الجهاز اللي عنده، وبعض الناس بتكون لسه مبتدئة في الشغل في الانفرترات، وإن شاء الله يكون فيديو مفيد. الجهاز زي ما قلنا جهاز من الأنواع القديمة جدا، 800 واط، ودي البوردة بتاعته، بيعمل ب4 مسفت، ولكن أنا كنت بجرب ب2 مسفت فقط حاليا بعد عمل الصيانة. الجهاز كان فيه عطل متكرر وهو احتراق المسفتات باستمرار، يعني في خلال شهر المسفتات بتضرب تاني، واتعمل له صيانة أكتر من مرة. وده واضح على البوردة زي ما حضراتكم شايفين، هنا مكان المسفتات تالف تماما، يعني هنا التراكات اهي خلع من مكانها، كل التراكات متقطعة، طبعا ده من كثرة اللحامات وفك المسفتات. فأنا قبل ما اشتغل على الجهاز طبعا عملت تشيك سريع على البوردة، واكتشفت ان الجهاز جاي بمسفتات تالفة، والاربع مسفتات اللي انا شلتهم اهم IRF 3205، ده 100 امبير او 110 امبير و50 او 60 فولت. طبعا المسفتات دي مسفتات باور قوية، ولكن يعيبها ان الجهد منخفض من 50 ل 70 فولت على اقصى حد. لما فحصت الدايرة طبعا لقيت بعض التلفيات الموجودة في المقاومات، زي المقاومة دي. المقاومة دي مهمة طبعا في العمل الايسيهات، رجل مقصوفة ولحمتها وتأكدت من عمل الايسيهات. المشكلة بتقابل اغلب اصدقائنا وبيسألوا عليها، ازاي قبل ما اوصل المسفت عارفين ان لو الاي سي البي دبليو ام تالف وبيخرج نبضة مستمرة عند توصيل الاربع مسفتات، الاي سي بيمرر نبضة مستمرة مش متقطعة، وبالتالي هيحصل شورت على درين وسورس المسفتات بسبب طبعا سماكة السلك، ومفيش نبضات ومفيش تقطيع، فبيحصل شورت، طبعا المسفتات بتتحرق مباشرة. طيب ازاي اتاكد ان الاي سي مخرج باور او مخرج بي دبليو ام؟ ده اللي هنشوفه مع بعض دلوقتي. عشان اختبر الاي سي طبعا انا شلت طرفين المحول، وهما طرفين درين الاتنين مسفت، وتعالوا نتعرف على الاي سي مع بعض. كود الاي سي SG 3524N. طبعا ده اي سي مشهور جدا من الانفرترات القديمه، بيعمل على اخراج بي دبليو ام على حسب الدايره بتاعته، ممكن 50 هرتز، ممكن بالكيلو هرتز لو في الانفرترات المحولات النبضيه الفرايد. طيب الاي سي اللي معانا ده الاوتبوت بتاعه بيكون البن رقم 11 اللي هو البن ده، ورقم 14 اللي هو البن ده. تمام. طبعا بنتاكد في الاول من وجود جهد على طرفين الباور VCC رقم 15 ورقم 8 الجراوند اهو رقم 8. طبعا بعد ما نتاكد من وجود جهد مناسب في حدود من 9 ل 12 فولت على طرفين الباور، المفروض بنفحص الاوتبوت. لو في اوتبوت اذا لازم المسفتات تشتغل. طيب لو ما عندكش اسلوسكوب، ازاي تفحص اطراف الاوتبوت؟ وهو ده اللي هنشوفه مع بعض النهارده، ازاي بطريقه بسيطه تعرف اذا كان في اوتبوت خارج ولا لا. الاوتبوت بيكون اون واوف بالتناوب ما بين الطرف 11 والطرف 14، يعني في حال ان الطرف ده مخرج جهد في حدود مثلا 5 فولت او 6 فولت، وبيكون الطرف الثاني 0 فولت، اذا التيار هنا يعتبر تيار متناوب. واحنا قلنا ان الليد بيعمل في التيار المتناوب في الاتجاهين، عند تشغيله بالتيار المتناوب مفيش للليد اقطاب، وبالتالي هنشوف النهارده من خلال ليد ومقاومه بسيطه ازاي نعرف في اوتبوت ولا لا. لازم يكون معانا ليد بالشكل ده ومقاومه، المقاومه في حدود ال1 كيلو، ليد احمر اخضر ازرق اي ليد عندك، وتكون عارف الموجب من السالب. احنا الطرف الموجب هو الطرف اللي مع المقاومه. هنوصل باور بالجهاز من اي مصدر. اظبط الباور سبلاي على
12 فولت، موجب الباور سبلاي اهو مع موجب الانفرتر، والسالب مع سالب الانفرتر. كده المفروض الانفرتر شغال. تعالوا نشوف الطرف الموجب، هنوصله مع طرف رقم 11. هنا السالب اهو زي ما حضراتكم شايفين الليد اضاء. طيب نعكس، طبعا الليد مش هيضيء لان الاوت بوت موجب واحنا الطرف التاني ده هو السالب، وبالتالي مش هيضيء. طيب نجرب مع الطرف 14 السالب اهو، طرف رقم 14 اضاء، الليد اضاء ما بين الطرف رقم 14 والسالب. طيب لو عكسنا مفيش اضاءة، اذا كده عرفنا ان في اوت بوت. ولكن هل الاوت بوت ده متقطع او عبارة عن PWM ولا لا؟ ده اللي هنتأكد منه من الاختبار التاني. هنوصل طرفين الليد مع رقم 11 بين 11 و14، الموجب مع رقم 14 اللي هو معاه المقاومة. خلي الليد لفوق، الليد اضاء، الموجب مع 14 والسالب مع 11. طيب لو عكسنا الاقطاب، الموجب مع 11 والسالب مع 14، الليد برضو اضاء. اضاءة الليد في الاتجاهين لا يحدث الا اذا كان في تناوب في التيار ما بين ال11 وال14، وبالتالي كده تأكدنا ان في اوت بوت في الاختبار الاول، والاوت بوت ده عبارة عن PWM بالتناوب ما بين الطرفين ال11 وال14 بسبب اضاءة الليد في الاتجاهين. وكده نكون اتأكدنا ان شاء الله 100% ان الاي سي مخرج PWM بالتناوب ما بين الاتنين مسفت، ونقدر نوصل المسفتات ونوصل على المحول واحنا مطمئنين ان المسفتات دي مش هتتحرق، لان عارفين المسفتات بتكون غالية ومكلفة وما ينفعش طبعا توصل على سبيل التجربة. وبكده نكون عرفنا ازاي نعرف اي سي PWM شغال وبيخرج PWM ولا لا. عرفنا باختبار الليد بدون اي تكلفة، ليد ومقاومة بحدود الجنيه الواحد فقط، قدرنا نعرف الاي سي شغال ولا لا. اتمنى يكون الكل استفاد من الفيديو النهارده، ونشكركم على الدعم، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.